عيد علينا العيد، عيد الأضحى المبارك، وإن شاء الله الجزائر الحبيبة والشعب الجزائري والأمة الإسلامية قاطبة إن شاء الله في الهنا والسكينة، وككل عام إن شاء الله ولسنوات إن شاء الله مقبلة عديدة إن شاء الله أنتم والأهالي تاعكم وكل الشعب الجزائري إن شاء الله في الخير إن شاء الله وفي البركات إن شاء الله، وربي يجيبوا علينا كل سنة إن شاء الله بخيره بالطمأنينة بالهدوء بالسكينة بالأمن بالأمان إن شاء الله، وربي إن شاء الله يعطينا من خيره كذلك، وإن شاء الله نعيش في بلد اللي هو بلد الشهداء، بلد الكرامة، بلد العزة، إن شاء الله مزدهر قوي إن شاء الله بيه وبأبنائه وبناته، وكل عام وأنتم بخير، نتمنى لكم إن شاء الله الصحة والهنا والسعادة إن شاء الله، وإن شاء الله ربي يعيدوا علينا كما قلت سنوات وسنوات إن شاء الله في الخير وفي الازدهار وفي البركة إن شاء الله. مبارك إلى كل الحاضرين وإلى كل ساكنة بلاد الطارف، راجين من المولى عز وجل أن يعيده علينا باليمن والبركة، عيدكم مبارك مرة أخرى، عاشت الجزائر وبارك الله فيكم. بعيد الأضحى المبارك نتقدم لكل الشعب الجزائري بأحر التهاني والأمنيات، وكذلك لسكان ولاية طرف وبلدية رمل السوق خصوصا بتبريكات بعيد الأضحى المبارك، ونتمنى كل الخير للشعب الجزائري والدولة الجزائرية. خضراوي فريال عضو مجلس أعلى للشباب، بمناسبة عيد الأضحى أقدم تحياتي لكل الشعب الجزائري خاصة وشعب ولاية طرف عامة، وأقدم تحياتي لوالي ولاية طرف. شكرا. بمناسبة عيد الأضحى تهانينا للسيد الوالي ولكل سكان ولاية طرف، وبالمناسبة عيد الاستقلال عيد 5 جويلية نهنوا كل الشعب الجزائري ونرحموا على الشهداء الأبرار للأمانة اللي خلوها وضعوها علينا، إن شاء الله نحن هم خير خلف لخير سلف، وحنا إن شاء الله نتموا بالمسيرة كما تموا بها أخواننا السلف الصالح. عامي وأنتم بخير، نسأل الله سبحانه وتعالى بهذه المناسبة الطيبة المباركة أن يجعل بلادنا الجزائر بلاد أمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم يسر امورنا في الدنيا والاخره يا رب العالمين. اللهم وفق ولاد امورنا في هذه الولايه المباركه لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اعنهم وفقهم يا رب العالمين، وسدد خطاهم يا رب العالمين، واعنهم يا رب العالمين، ووفقهم يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا رب العالمين. اللهم اجعل بلادنا الجزائر بلاد أمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. وسبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وتقبل الله منا ومنكم سائر الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.